من حيث البنية للأسف ما تتمشاش مع كلمة نموذجية، لا من حيث الموقع ولا من حيث الشكل. المؤسسة هذه مؤسسة معناها عندها نشاط كبير، لكن الموقع نتاعها والبنية نتاعها الفضاء نتاعها غير وظيفي وإشكالية كبيرة ياسر. والسيدة المندوبة في الزيارة الأخيرة بتاعتها في زيارة فشئية كانت لفتة كريمة منها أن عملنا ملف خاص بالمؤسسة هذه مع رفع الشيء أمام البنية المتهرية للمؤسسة. معناها يلزم بالحق مؤسسة جديدة فضاء جديد. هي مركب شبابي كامل، مركب شبابي لأنه معناها بالحق حتى المحطة نتاع السيارات قدام دار الشباب معناها ما كانش حتى ننشطوا قدام المؤسسة. فهمتوا؟ ما عندناش فضاء طبيعي برا. وعلاش الحلول الترقيعية بالامكان مركب شبابي؟ علاش 90 دينار نصل 90 مليون نصرف من غدوة معناها نشاط كبير اهم الانشطه اللي عندكم. عندنا اذاعه راديو ويب، عندنا المسرح، عندنا الرقص، عندنا نادي المشي، عندنا الجمباز، عندنا الدراجات معناها نادي الدراجات الهوائيه. عندنا ان شاء الله مؤخرا باش يتعمل راديو تلفزيون الويب. ابار معناها الرحلات والمشاريع الانشطه العاديه. استقطاب الشباب نحو دار شباب، قلنا ما تتلائمش وطموحاتهم، لكن اكيد دوركم تربوي كبير في المجال هذا. بالطبيعه بالنسبه للنشاط هو نشاط معناها جاي من الشباب، فهمتني؟ مقترح الشباب. احنا النوادي مع الموجوده في دار الشباب هي مقترحات من دار الشباب من الشباب، مش احنا نقترحوها، بالعكس الشباب هو اللي يقترح واحنا فقط التنفيذ والتأتي. اي شكرا لك سيد.